والله الا حشومه، بالله، حق الله. والله العظيم كتبقى فيا. حتى انا. لا انت. علاش؟ وكتبقى فيا. لا لا، انا ما سعداتك. كتجيني هاد بقى القضيه. عندك، لا، كتبقى فيا لانك بقى عندك القابلية على انك فين تحمل ما يقع حاليا. نقول لك علاش. عاد تصنت ليا. أنا كنتصنت لك. والتغييرات اللي عرفتها الظروف والاشياء اللي ولينا كنعيشوها، والله العظيم الى سعداتك. التعليق ديالك بعدا على نتيجة الفوز اولا. هو ربح. هو الى هضرنا وحنا على كنهضروا شوف، بهدوء دابا. نتكلم على النتيجه، خلي النتيجة à part. ربحنا ب 3-0، عندنا دابا 3 points. ارى لي دابا نرجعوا اللي تكلمتي عليه انت، وهو كيفاش جا التخوف الفوز. اللي كان عند الجماهير المغربية واللي دخل لنا، درنا شوية ديال le doute ملي شفنا l'Égypte وشفنا يعني نيجيريا وشفنا la Tunisie وشفنا l'Algérie وشفنا كاع les équipes اللي لعبوا في الاول كيفاش عاناو مع ما نسميوش انا des nations اللي هما صغار، ولكن اللي في الخارطة الكروية مكلاسين في واحد الصنف اللي هو بعيد على هاد المنتخبات كامله. راه وصلت اليوم ديال الامتحان اللي هو البارح. يمكن البداية ديال المباراة منير، من شفناها تكلمت معاك انا، قلت لك الا تنزانيا غتبقى تلعب في هذا ال carré 18 مزيانه لينا. ما عندها ما تخلق لينا، ما الا هما هكا غيبقاو. انا كنت ناوي غادي يقدروا يغيروا من le style de jeu ديالهم على انهم يقدروا يلعبوها de temps en temps ويخرجوا. داك le jeu direct. voilà، ويخرجوا ليك ولا شي حاجه، à part ما كانت حتى شي حاجه. حنا ك ك ك ك كمنتخب المغربي ما مشيناش لعندهم، ما كناش ما مشيناش كنمشيو عندهم واش؟ ما مشيناش عندهم ال carré 18 متر. واش ما بريسيناش؟ ما بريسيناش. علاش؟ مزيان، كيمشي النصيري كيدير واحد شوية ديال ال pressing، تيلعبوها هما في ذاك ال carré الصغير، كيعطوها ال gardien de but، كيعطوها la droite، كتجي la gauche. une fois كتبغي تخرج الكره ما كتخرجش، كتمشي عند المرابط ولا سايس ولا كتمشي عند بونو. هذه في اغلب الاوقات، يعني la plupart du temps. حتى جات الدقيقة وقيله 25، ديك la faute، جات الكره بعد الاولى ديال النصيري اللي غادي يضيع، ماشي ضيعها، هي la façon باش بغى يضرب الكره زوينه، غير هي ما ما شداتش ليه. ما شداتش ليه، مشات. كتجي ديك la faute كيضربها زياش بالطريقة المعهودة ديالو، دارت واحد déviation الكره، ال gardien رجع باش يجيبها بيديه، حطها سايس. سايس. un premier but مزيان في ديك الوقيته ديال الدقيقة 25، لان الدراري بداو شوية كيبان لك على الوجه ديالهم كاين ذاك التعب. à part le but، شوية نصيري كان يقدر يضيف هذيك الكره بالراس. هما هي الكره ديال الزلزولي. ديال الزلزولي، ولكن ديال الزلزولي كندير مع pénétration، كاين واحد le dribble، un crochet. هذاك الزلزولي تعود يدير بحال دوك les crochets، باقا ما كتنجحش ليه la finition في الاخر، ما كيختمهاش، ما كتماركاش ليه. اكثر من مرة دار مع المنتخب الوطني ودار مع l'équipe espoir اللي سميتو اولمبيك. مع المنتخب الاولمبي. اولمبي، مع المنتخب الاولمبي. ما عليناش، 1-0. في la mi-temps. la mi-temps. تكلمنا هنا انا وياك على انه غادي تكون شي حاجة مغايره، وفعلا. عند تنزانيا. عند تنزانيا منين دخلوا ولات عندهم la possession de balle. déjà بعدا بلاتي، قبل ما تسالي la mi-temps دار le changement ديال ديال مسوفا. عرفت، دار مسوفا ديك الساعة باقي. ومع la deuxième mi-temps دار changement دار اخر. changement، دار deux changements. دار واحد كي قلتي انت في ديك الوقيته، هذاك الدري اللي كان خرج milieu terrain، ودار في deuxième mi-temps مع الدخلة دخل un autre joueur. ولكن هادشي كله اللي كنقول لك عليه كنت كنتسنى la réaction، نشوف انا واش غيغيروا شي حاجه. بقاو كيلعبوها في ال carré، في la même chose، ولكن هاد المرة بغاو شوية حاولوا يزيدوا شويه. donc يزيدوا وعمروا شوية milieu terrain. حنا بدينا كيبان علينا انه ما بقيناش كنشدوا البالون بزاف وما بقاوش عندنا المحاولات. رجعنا voilà. لحقيقتنا. الدقيقة 60 قلبات الموازين ديال سميتو. ديما كنقول لك منير، في كره القدم سيناريوهات. les scénarios كيوقعوا ما عمرك ما كتوقعهم، لا انت كمدرب ولا لا وليد جالس هنا ولا هذا عمرو شي جالس هنا، ما عمره ما كان. غير هو هذاك le jour un autre entraîneur ذكي غادي يخرج هذا. كان غيخرجوا. علاش؟ عنده هو في الحالة ديالو كيفاش كيلعب ما تقدرش تمنعو. حيت كاع التدخلات كنديرها بنفس الطريقه. ماشي التدخلات، كاين، انا ديما تنقول لك منير، كاين certains joueurs اللي le jeu ديالهم هو هذاك. الشيخ دا المرابط غادي يجي عنده وليد ويقول ليه écoute المرابط عافاك، الا ما عال هذا ما يبدلوش. ما يقدرش. حيت المرابط هو هذا le هكا. style de jeu ديالو، هو كيدخل، كيحط رجليه، كيدير، غير هو il doit faire attention. هادو هما ال style ديال. اذا هذاك السيد البارح ديال تنزانيا، le style de jeu ديالو بان، التدخلات ديالو كانت باينه، كيفاش كيدير دوك les tacles وكيفاش كيضرب وداك الشيء. خرج ب carton rouge اللي زوين مع الخرجه مع الهدف. مع الهدف. قلتي كاينين les scénarios voilà. كيوقعوا في كره القدم. الا كان سيناريو اللي دار عليك انت، خصك دير شي حاجة لا. باش تعالج. لا، الا عليك انت عاوتاني. لا، عليك انت. الا عليك انت لا. كون كان البارح علينا حنا، attention منير، انا وليت نقلبوا نحافظوا على واحد. يعني غتقلب على شي حاجة اللي غادي نقلبوا على اللي غادي ت limiter بها les dégâts. ملي كيدار سيناريو ليك انت، اللي كنت انت عاوتاني خصك تخدم. خصك ت confirmer. لا، ت profiter في profiter في 10 هذاك السيناريو. باش ما تخليش الماتش يسالي وتسمع ذاك الحديث ديال الجماهير وهو مع ب 10 وما قدرناش حنا حيت هذا هو اللغة اللي كتسمع. وقعات. وقعات، ما عليناش. انا البارح كنقول بانه في الدقيقة 60 باقي الماتش بارد، حنا وكاننا كنا مقتنعين بذاك الهدف. انا التخوف اللي كان عندي هو بديت كنشوف ذاك السيناريو ديال الفرق الاخرين اللي كانوا 1 اللي 0 كانوا 1-0، بقاو حتى الاخر سميتو، حيت الا ما مشيتيش ماركيتي، تنزانيا تقدر في اي لحظة تجيها شي cafouillage ولا هذا وتولي دايرة تعادل. على اين carton rouge، un deuxième but، ثم واحد troisième but. هضرنا على les changements ديال وليد، كانوا خصهم يكونوا كانوا من بعد troisième but. troisième but. نصيري راه فرح به برا. كانوا جوج قبل. عرفت ديال لا. أوناحي وسميتو زياش. على اين انا بلاتي بالنسبة لي نفصل بيناتهم. القضية هذه مزيان. على les changements. les deux changements الاولين. مزيان. واش كانوا اللي تغيير؟ غير attention كانوا حاجة شوف، لا لا، شوف منير، في الماتش. 3-0 ما بقاش مسموح عليك لا، و surtout في دقيقة 75. 2-0 بعدا. 2-0. 1-0. 2-0. داروا صافي. deux changements. شوف، 2-0 انت هما 10، ما تنظنش منير بداك le style de jeu اللي لاعبين به هما ما غاديش يخرج. اتصلت لي منير، واش نكذبوا؟ الا بغيتي نكذبوا، نقولوا ناري راه 2-0 كيقدروا يرجعوا، راه les changements. راه سير نكذبوا. ما تقدروش، ما تقدرش، ما عندهمش باش يرجعوا. منتخب اللي ما كانش عنده تاثير نهائيا في carré 18 متر. الا درتي عملية حسابيه تلقى حارس بونو ما كانوش عنده كاع تدخلات نهائيا. اه، والو. ما عندوش، بحال كتقول ما خدمش، واش فهمتي؟ اذا 2-0 درتي changement، deux changements، عاوتاني في troisième but درتي des changements مزيانين، خرجتي زياش مزيان. les trois changements الثانيين. وناحي مزيان. شوف، خرج كاع دوك. شنو المغزى ديالهم بان لك انت؟ خرج انا لا، شوف، هادو دراري كلهم physiquement الهيئة ديالهم ما يقدروش، ما تحملهمش. ما غاديش انا يعطوك. شوف، انا رابحه منير، لا داعي نخليهم بواحد 90 ولا 95. ريحهم. ونزيدك حاجة اخرى منير، راه كانوا des tacles صعاب. على اناحي. ماشي على اناحي، عليهم كاملين. surtout اناحي. انا خسر ب 3-0 منير، اش غندير لك انا من بعد؟ غادي بحال هادشي اللي كتقول. صافي، راه شتي داروها الحكيمي في ال côté droit وداروها لزياش في سميتو وداروا بخبارك الزنزولي من ناحية الصباط ديالو، شتي ولا ما شتي؟ شفتو. شتي كيبدا كيطلع على رجليه؟ هادو راه الضربات اللي ما. اذا نخلي هاد les joueurs بهاد la qualité de jeu وانا ربح 3-0، غندير خطا في حقهم. هذا من جهة اللاعبين اللي خرجوا. اللي خرجوا. اللي دخلوا. اللي دخلوا، انا كنظن شي وحدين فيهم ما تادابطاوش، je sais pas. لا، واش القصد هو انك تعطيهم دقائق اللعب؟ لا، هو بغيتي شوف، تشاركهم معاك في هادو كتحسبهم، عقل على فين قلتها لك، هادو كيكونوا des changements اللي تعول عليهم في الماتش الثاني، وهذا كيكون دابا كتولي كتقرا المباريات ديالك، ها l'équipe titulaire، ها les changements. ها اللي غنحتاج. انت كمتتبع انت كتولي تعرف شكون اللي غادي يدخل، شكون اللي غادي يخرج. انا بالنسبة ليا les deux changements اللي كانوا مزيانين، داك عدلي، l'autre joueur اللي هو اللي دخل معاه. كان عدلي ودخل بوفال حتى هو. بوفال، واللي دخل الاخر عاوتاني راه دخل. دخل خنوس. خنوس، هذا خنوس اللي بان لي شويه. هذا بوفال ما نلوموش، malgré داكشي راه دار des pénétrations ودخل. دار واحد 15 minutes بعدا. ما بهاش، مزيانه هذه، مزيانه، غيربحها بوفال. Les autres joueurs عدليو، المهم هاد les changements مزيانين، 15 minutes ما كافياش، ولكن كون كنا رابحين من la première mi-temps ب 3-0 يقدر ياخذ اكثر. يقدر ياخذ اكثر. نقدر نقول لك الركراكي يدير 55 60 60، يبدل، sois sûr et certain. donc في انتهت المباراة ب 3-0، ومباراة كتحط في الاطار ديال الماتشات اللي تلعبوا من النهار الاول. شوف منير، حنا دائما. ملي كنحط لك المباراه، حطيت لك مباراة ديال البارح يوم الاربعاء على الساعة 6 والتي انتهت على الساعة 8. وكنشرح لك مباراة اللي تلعبات مع الساعة 6 وهاش كان فيها حتى الساعة 8. لا، أنت لم تدعني لكي أكمل فكرتي. حيت المشكل هنا هو تخرج هذه المباراة من السياق ديالها ديال تنزانيا. لا أبدا. وتدور بها في جهة أخرى وتبقى غادي بها وتحطها كسميتو. Attention. ما أردت أن أقوله. نعم. السيد فخر. تفضل السيد منير. هذا الماتش ديال البارح ما خرجش على ذاك المنطق اللي تكلمنا عليه، اللي بدات la compétition، ان ماشي مباراه، ماشي اي مباراة مربوحه من الاول. لا والو، كاينين des conditions، كاين واحد الواقع، كاين واحد المنطق الداخل ما كتعرفوا الا ثم الفريق اللي كيقدر يستغل les scénarios اللي كيوقعوا ليه هو اللي كيخرج رابح.